هديك انت عايزه. حاضر الله. ماشي تمام اهو لفيت اهو اضرب اهو اضرب اضرب اهو لف ايده بالشكل ده. لو انت ماشي بالشكل ده وفي شخص اوه تمام وحد ثبتك بسلاح او بسكين بمطوى سيف على عمودك الفقري بيقول لك طلع اللي معاك افضل شيء تفضل كل حاجتي موبايلي محفظتي حياتك اهم من اي شيء. انت عرفت ان السلاح ده فين في عمودك الفقري او عند الحبل الشوكي يبقى انا هدفي الرئيسي دلوقتي ان انا ابعد السلاح ده عن عمود الفقري. بسم الله الرحمن الرحيم السلاح عليا اهو تمام بنزل ايدي اهي بالشكل ده تمام بفردها كده اهو وهلف جوه جسمه اهو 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 كده انا ايه بعدت السلاح. سيب ايدك دي دلوقتي خالص بص الحركه لوحدها بلف ازاي اهو بالشكل ده تاني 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 اهو بالشكل ده كده انا بعدت السلاح ثم على طول بقفل على ايده كده. حاول تتعامل كده مش هيعرف. ركزوا ان الحركه دي بتتم بسرعه يبقى انا دلوقتي اهو متسبب بالشكل ده ها تمام. ببعد السلاح ازاي بفرد ايدي وبلف وبخش جواه كده اهو اسرع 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 اهو وبخش جواه كده او ممكن اخش جواه واضرب باليد الاخرى بالشكل ده بضرب كده على طول او بضرب بالمنطقه دي لكن الافضل تاني اخش واقفل على ايده. يبقى انا تاني ها بلف وادخل جوه بالشكل ده شايفين تاني اخر مره ها اهو يا شباب حلو. وانت هنا بقى تضرب بالهيد بوت تمام في الانف اهو واحد اهو اتنين بركبتك تحت الحزام اهو واحد اتنين هي ضربه ضربتين بالسلامه. بعدين لما اضربوا الضربات دي كلها بمسك الايد دي اهي ايده اهي تمام واشد السكين بقوه او بمسك الايد من هنا كده اهو بصوا والفها فوق للاسفل بالشكل ده واجيبه على الارض كده اهو وانا هنا بقى اهو بضرب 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 واخد منه ايه السلاح. طيب نشوف التقنيه ورا بعض اهو حد بيثبتني تمام ماشي هديك اللي انت عايزه ها ابعد السلاح اهو اضرب اهو اضرب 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 واشد منه السلاح او اروح لافف ايده بالشكل ده اهو واضرب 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 وامسك تمسك جامد ياه ومثبت ياه نركز تاني حد مثبتني اهو ها هديك انت عايزه. حاضر الله. ماشي تمام اهو لفيت اهو اضرب اهو اضرب اضرب اهو لف ايده بالشكل ده عايش نشد منه السلاح او نلف ايده ثم نضرب ضربات متتاليه تمام ولو هو مثلا قام تاني ومعاه السلاح نهرب من الموقف. يا رب نكون استفدنا.